صباح الخير يا عمر. صباح الخير. عايز حاجة تانية؟ ده كمان يا تامر عامل ايه؟ كله تمام. ايه؟ اخبارك؟ اخبار في الموقع ايه؟ الفيلم انت عارف ما بتحبش الزرع. بص بقى، احنا ايه استقرينا على عم كرم ان شاء الله. وكمان هنعمله بقى في استوديو مصر وبيدور عن السينما وتاريخ السينما، بس مش عارفين نعمل ايه تاني بقى خلاص. بس انتوا الاول لازم تبداوا تعرفوا مين عم كرم قبل ما تصوروا. طب ما قلتش الكلام ده من الاول ليه؟ ما نعرفش بقى المفروض نعمل ايه يعني. يلا نقعد. لا لو فيها قعده نقعد جوه بقى في البلاتو. يلا خش جوه. تكييف؟ طب والقهوه؟ نجيبها لك جوه. اجيب لك سندوتش كمان. هاتولي سندوتش. كنت في ثانوي وشفت فيلم الهروب بتاع عاطف طيب، وبعديه شفت فيلم الكيت كات، وفجأة جه القرار اللي أنا حسيت إنه هي دي السينما. درست إعلام ودرست سينما بشكل موازي جنب الإعلام في قصر السينما، ودرست مزيكا. اللي عايز يشتغل في صناعة الأفلام يكون بيحب يحكي حكايات. أصلاً إحنا بلد عمرها 7000 سنة مليانة حكايات. يعني نجيب محفوظ ما بقاش عالمي غير لما كان محلي. بتحاول انه الناس تتفرج على فيلمك فترتقي بذوقها، بتحاول توريهم صوره حلوه يتجاوبوا معاها ويحسوا يشوفوا نفسهم في الافلام، يبقى في شريط صوت حلو فيخرجوا بمزيكا حلوه. بس هفتكر موقف كويس قوي مع استاذ داود عبد السيد، وده الموقف اللي نقل كل حياتي. في 2007 كنت مدير مهرجان الساقية بتاع الافلام، واخر يوم هو كان رئيس لجنه التحكيم، واخر يوم وهو ماشي قال لي ممكن تقدم استقالتك وتروح تعمل افلام. فالحقيقه كنت مقدم استقالتي بعديها بيومين يعني. السؤال بقى، الفيلم عن عم كرم ولا عن استوديو مصر؟ الاثنين. فانت بتشوف استوديو مصر من عينين عم كرم. بالظبط. طيب فهبتدي الاول يبقى في بيني وبينه علاقه من غير كاميرات خالص. انا هتعرف عليه، هيخليه يحب المشروع ده ويبقى مهتم بيه زي ما انا مهتم بيه بالظبط. يبقى عنده ثقه فيك انك انت هتحكي حكايته مظبوط، وبعد كده ابتدي اصور. هي انت الشخص اللي انت بتصوري معاه بتحاولي تفكي لحد ما يبقى هو بني ادم يعني مرتاح لك قوي. ما تساليه عن طليقته، يعني حاجات خاصه قوي يعني، فهيقول لك. تفكريه بيوم فرحه هيحكي لك وهو عينيه كلها يعني هي اللحظات دي. فاديله ثقه، يعني انه مثلا هقول لك بتحصل لنا اوقات انه الناس من كتر ما هي ملخومه بالكاميرا، هو لان هو مش عارف هو متصور ازاي. خد فوتوغرافيا وقول له تعالى شوف، يعني وريه هو شكله عامل ازاي. ودي حاجه مهمه جدا في الافلام التسجيليه، انه اللي بيتصور يبقى ناسي اللي فيه كاميرا. هو بيكلمك انت بتساله السؤال، هو بيجاوبك انت، مش بيجاوب للكاميرا. طيب احنا لو احنا بنصور حد مثلا وبنعمل عنه فيلم، يعني هو هيحس طب انا هستفيد ايه لما اعمل الفيلم ده؟ انت نوري الحته اللي ممكن يكون مهتم بيها. زي مثلا الناس بتوع الموسيقى الزار اللي كنت بعمل عنهم فيلم تسجيلي، وبعدين رحنا للراجل وافق في الاخر خالص بعد يعني شهور من المعرفه وتصوير في اماكن كتير انه نصور في بيته. دخلنا في حاره جوه حاره جوه حاره، وهو كسف يودينا بيته فودانا بيت اخته، فابتدينا نصور معاه. فاولاده جم، فاولاده واقفين ورا الكاميرات، فالاوضه ضيقه جدا، بس اولاده مبهورين بيه. هو ده اللي قاله لي بعد كده. هم بيتعاملوا معاه على انه راجل بتاع زار، فيمكن مش شايفينه كفايه. قال لي انا عيالي ابتدوا يشوفوا ان انا بعمل حاجه كويسه. طب نفترض ان هو قال لنا حاجه، يعني سواء قدام الكاميرا او مش قدام الكاميرا، وبعد كده حب ان هو ما يطلعهاش في الفيلم، يعني احتراما ليه طبعا المفروض هو لو قال لا يا جماعه انا اتكلمت مثلا عن مراتي، وبعد ما اتكلم وحس ان هو لا انا يا ريت سيره مراتي اللي انا اتكلمت عليها ما تجيش، طبعا احتراما ليه هتتشال. يعني مهم قوي انه اللي بيتعمل عنه الفيلم يجي الشخص ده يشوف نفسه وهو على الشاشه، ما يبقاش عنده خلاف مع صانع الفيلم، بالعكس يكون حابه وحابب كل حاجه فيه. يعني ممكن تقول لنا مثال مثلا على ده؟ في فيلم اصوات النيل للبنت السودانيه، وكان في اخر الانترفيو، وقعدت تتكلم وبعدين عملت دماغها كده وابتدت تعيط.
هي احنا اتكلمنا في حاجه انسانيه جدا، فافتكرت حاجه حصلت لها وهي صغيره. ده ما كانش في بالي اكيد وانا بعمل معاها الانترفيو، لان اول انترفيو كان حاجه تانية خالص، وانا قطعت قبل ما اتعيط، لانه الحقيقه ده يعني كان هي فريمات قليله، وكانت خلاص الدموع نزلت وانهارت، وحسيت انه لا، مش عايز يبان انها بقفل الفيلم البنت بتعيط. ودي اذواق في الاخر، مخرج تاني ممكن يقول لا الله نعمل زوم ان على عينيها وهي بتعيط، لان ده هيزغزغ الناس. يعني على حسب بقى كل واحد واختياره في الاخر في المونتاج. يعني في حالة زي دي مثلا لو أنا بسجل مع حد وبيقول حاجة معينة أو بقى سألت سؤال ورد عليه، وأنا حسيت إنه يعني في جانب من السؤال تاني ممكن يرد عليه تاني، أو ممكن يرد بطريقة تانية أنا عايزها، أو ممكن يعيد اللي هو قاله ده. نقدر نعمل كده في الأفلام التسجيلية زي الأفلام الروائية، إن أنا أخليه يعيد مثلا، أو نعمل ده من الأول تاني، أو حاجات شبه كده، ولا مش هيبقى حقيقي؟ احترس من اللي انت تقول له تعيد. لو انا قلت لي عيد ال3 جمل اللي فاتوا هقول لك لا طبعا ما اعرفش، انا مش ممثل. بس انت عمال بتبني علشان يبقى هو حقيقي وبسيط. وعلى فكره في التسجيلي متاح انك تبقى فيه غلطات، ان مثلا تبقى ماشي بكاميرا هاند هيلد ورا حد والفوكس هرب، هتعمل ايه؟ يعني في الروائي لا، هترجع تاني وتعيد، او اعمل غلطه ان الكاميرا تتهز قوي كده واسيبها زي ما هي عشان يبان ان ده كل حاجه حقيقيه. طبعا ما تقولش لحد عيد. بالنسبه بقى لتاريخ استوديو مصر، الموضوع ده موضوع كبير جدا، ويعني هنبدا منين؟ خلينا نتفق انه ده هياخد منكم شويه وقت. إحنا دبسنا نفسنا شوية، معلش، بس في الاخر في حاجه مهمه بتحصل. معلومات كتير قوي هيبقى المفتاح هو الانترنت، ومنه هيبقى في حاجه مش متاحه، فهتضطروا تروحوا دار المحفوظات في الاركايف هناك، انه تحتاجوا صور معينه او حاجه كده. حاجه كمان مهمه انه لما في البحث في الانترنت، انه على قد ما تقدروا تبقوا متاكدين من المعلومه. مش دايما المعلومه اللي بتبقى على ويكيبيديا او على اي مصدر من المصادر، حتى لو مصدر صحفي، تحقيق صحفي او خلافه، انها تكون معلومه اكيده. حاولوا ترجعوا لمصدر اقرب من العيله، او تبحثوا فيها شويه. في بلاد تانية ممكن تبقوا بلاد عربيه اخرى، يعني ممكن يكون متاح مثلا في المكتبات العامه انه يبقى عندهم معلومات تخص الموضوع اللي انتوا عايزين تعملوه. وهيبقى عندكم خطين، خط عم كرم وخط استوديو مصر، والخط الثالث هو علاقه عم كرم باستوديو مصر. طب امتى نقول لما نكون بنتابع حياة شخص او بنعمل يعني ناخد فوتج كتير انه كده احنا تمام؟ المخرج اللي بيحب شغله هيفضل طماع لحد اخر لحظه. سيد الضوي شاعر السيره الهلاليه اللي انا قعدت 3 سنين او 4 سنين بعمل عنه فيلم، انا ما بطلش تصوير غير لما مات. كل ما بصور معاه بيدي اكتر، وانا هفضل طماع ان انا اخد اكتر، يمكن الاقي حاجه تغير لي مجرى الفيلم. بجد أنت ساعدتنا جدا، شكرا ليك. بجد مش عايز تقول لنا اي حاجه اخيره قبل ما تمشي؟ عايز اقول لكم الثقه مهمه جدا تتبني ما بينكم وما بين الناس. تاني حاجه البحث مهم قوي، والحاجه الثالثه هي الصبر. شغلانتنا صعبه، واللي بيختارها لازم يكون بيحبها. شكرا جدا. شكرا ليك. ميرسي. بعد ما تختاروا موضوع فيلمكم محتاجين تعملوا بحث وتتأكدوا كويس جدا من المعلومات بتاعتكم ومن مصادرها، وتختاروا شخصياتكم وتبنوا معاهم ثقه. خليكم عارفين الأفلام التسجيلية محتاجة صبر وبتاخد وقت ومجهود كبير جدا. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير للحلقه بتاعتنا. نشوفكم الحلقة الجاية.